പ്രിയപ്പെട്ടവരെ റജബിലെ ഈ നമ്മൾ ചൊല്ലുന്നത് നിധി എന്ന പേരിൽ അറിയപ്പെടുന്ന ാണ് നമ്മുടെയൊക്കെ മനസ്സിന്റെ ഉള്ളിൽ ഒരുപാട് ലക്ഷ്യങ്ങൾ ഉണ്ടാകും അതൊക്കെ പൂർത്തീകരിച്ചു കിട്ടാൻ കടങ്ങൾ വീടാൻ ആഗ്രഹങ്ങൾ നിറവേറാൻ രോഗങ്ങൾക്ക് ശമനം ലഭിക്കാൻ عاقبة نناغان تُدَنْيَ إِلَّاتٍ مُلَّمْ مَهَتَّا يَذِكَرَانَ كَنْزُ الْعَرْشُ إن شاء الله نمك جلّام الله توفيقنا الكنو كرهيك بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا اله الا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا اله الا الله سبحان الغفور الحليم لا اله الا الله سبحان الكريم الحكيم لا اله الا الله سبحان القوي الوفي لا اله الا الله سبحان اللطيف الخبير لا اله الا الله سبحان الصمد المعبود لا اله الا الله سبحان الغفور الودود لا اله الا الله سبحان الوكيل الكفيل لا اله الا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا اله الا الله سبحان الدائم القائم لا اله الا الله سبحان المحيي المميت لا اله الا الله سبحان العليم العلام لا اله الا الله سبحان الشافي الكافي لا اله الا الله سبحان العظيم الباقي لا اله الا الله سبحان الصمد الاحد لا اله الا الله سبحان رب السماوات والارض لا اله الا الله سبحان الخالق المخلوقات لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا اله الا الله سبحان الخالق البارئ الرازق لا اله الا الله سبحان العزيز الغني لا اله الا الله سبحان الغفور الشكور لا اله الا الله سبحان العظيم الاعظم لا اله الا الله سبحان ذي الملك والملكوت لا اله الا الله سبحان ذي العزه والعظمه لا اله الا الله سبحان ذي الهيبه والقدره لا اله الا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت لا اله الا الله سبحان الستار العظيم لا اله الا الله سبحان عالم الغيب والشهاده لا اله الا الله سبحان الحميد المجيد لا اله الا الله سبحان الحكيم العليم لا اله الا الله سبحان القادر الغفار لا اله الا الله سبحان السميع العليم لا اله الا الله سبحان من هو الرحمن الرحيم لا اله الا الله سبحان الملك القدوس السلام لا اله الا الله سبحان المؤمن المهيمن العلام لا إله إلا الله سبحان الجليل الجبار المتكبر لا إله إلا الله سبحان الغفار الوهاب القهار لا إله إلا الله سبحان الرزاق الفتاح العليم لا إله إلا الله سبحان القابض الباسط الرافع لا إله إلا الله سبحان المعز المذل السميع لا إله إلا الله سبحان البصير سير الحكم العادل لا اله الا الله سبحان الحليم الغفور الشكور لا اله الا الله سبحان العلي الكبير الحفيظ لا اله الا الله سبحان المقيت الحسيب الجليل لا اله الا الله سبحان الكريم الرقيب المجيب لا اله الا الله سبحان الحكيم البدود لا اله الا الله سبحان المجيد الباعث الشهيد لا اله لا اله الا الله سبحان الحق الوكيل العلي لا اله الا الله سبحان القوي المتين الوفيم لا اله الا الله سبحان الحميد المحسن المبدئ لا اله الا الله سبحان المعيد المحيي المميت لا إله إلا الله سبحان الواحد الحي القيوم لا إله إلا الله سبحان الماجد الواحد الأحد لا إله إلا الله سبحان الصمد القادر المقتدر لا إله إلا الله سبحان المقدم المؤخر الأول لا اله الا الله سبحان الاخر الظاهر الباطن لا اله الا الله سبحان البال المستعان المتعالي لا اله الا الله سبحان البر التواب المنتقم لا اله الا الله سبحان العفو الرؤوف الرحيم لا اله الا الله سبحان مالك الملك لا اله الا الله سبحان ذي الجلال والاكرام لا اله الا الله سبحان المقسط الجامع لا اله الا الله سبحان الغني المغني لا اله الا الله سبحان المعطي المانع لا اله الا الله سبحان الله النافع النور لا اله الا الله سبحان الهادي البديع الباقي لا اله الا الله سبحان الوارث الرشيد الصبور لا اله الا الله سبحان الحكيم القديم لا اله الا الله سبحان القادر الستار لا اله الا الله سبحان السميع البصير لا اله الا الله سبحان الغني العظيم لا اله الا الله سبحان العلام السلام لا اله الا الله سبحان الملك النصير لا اله الا الله سبحان الغني الرحمن لا اله الا الله سبحان القريب المجيب لا اله الا الله سبحان الولي الحسنات لا اله الا الله سبحان الصبور الستار لا اله الا الله سبحان خالق النور والضياء لا اله الا الله سبحان الغني المعجز لا اله الا الله سبحان الفاضل الشكور لا اله الا الله سبحان الغني القديم لا اله الا الله سبحان ذي الجلال المبين لا اله الا الله سبحان الخالص المخلص لا اله الا الله سبحان الصادق الوعد لا اله الا الله سبحان الملك الحق المبين لا اله الا الله سبحان القوي العزيز لا اله الا الله سبحان من لا يموت ولا يفوت ابدا لا اله الا الله سبحان الحي القيوم الذي لا يموت لا اله الا الله سبحان من قابل التوب شديد العقاب لا اله الا الله سبحان القديم من كل شيء وبعد كل شيء لا اله الا الله سبحان الخالق البارئ المصور لا اله الا الله سبحان الفرد الصمد المدبر لا اله الا الله سبحان من كل شيء هالك الا وجهه لا اله الا الله سبحان مالك يوم الدين لا اله الا الله سبحان العلام الغيوب لا اله الا الله سبحان الستار العيوب لا اله الا الله انت غفار الذنوب لا اله الا الله سبحان من غافر الذنوب لا اله الا الله سبحان الغفران المستعان لا اله الا الله سبحان الحنان المنان لا اله الا الله سبحان رب العالمين لا اله الا الله سبحان الباعث البارث الوهاب لا اله الا الله سبحان العدل المؤمن المهيمن لا اله الا الله سبحان السلطان الباسط لا اله الا الله سبحان البلي المحسن المبدئ لا اله الا الله سبحان الماجد الماجد التواب لا اله الا الله سبحان المنتقم المنعم العفو لا اله الا الله سبحان المقدم القادر المقتدر لا اله الا الله سبحان الحبيب المقيت الحفيظ لا اله الا الله سبحان الحافظ الناصر القاهر لا اله الا الله سبحان الهادي البديع الباقي لا إله إلا الله سبحان القابض الرافع الخافض لا إله إلا الله سبحان النور المقسط الجامع لا إله إلا الله سبحان المانع الله النافع لا إله إلا الله سبحان الأجود المقدم الباسع لا إله إلا الله سبحان الرحيم الرحمن الستار لا اله الا الله سبحان المالك الرحيم الغفار لا اله الا الله سبحان الحليم الرؤوف الوهاب لا اله الا الله سبحان الجابر الكاشف الكروب لا اله الا الله سبحان ذي الكرم والالواه بالعطيات لا اله الا الله سبحان الشديد العقاب لا اله الا الله سبحان الغافر الذنوب والخطيئات لا اله الا الله سبحان ذي الغفران المالك الملك لا اله الا الله سبحان الجليل الجبار المتكبر لا اله الا الله سبحانه وتعالى عما يشركون لا اله الا الله سبحان السلام القدوس السبوح لا اله الا الله سبحان رب الملائكه والروح لا اله الا الله سبحان ذي لائما النعماء لا اله الا الله سبحان المقصوص الموجود لا اله الا الله سبحان الحق الناصر المعين لا اله الا الله ادم صفي الله لا اله الا الله نوح نجي الله لا اله الا الله ابراهيم خليل الله لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله، لا إله إلا الله موسى كليم الله، لا إله إلا الله داوود خليفة الله، لا إله إلا الله عيسى روح الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. صلى الله وسلم على خير خلقه ونوره وعرشه افضل الانبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين حبيبنا حبيبنا وشفيعنا وسيدنا ومولانا ووسيلتنا الى الله محمد واله وصحبه اجمعين. الحمد لله على كل حال. ഈ പുണ്യരാവിലെ ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയ ഈ കഞ്ചുൽ കഞ്ചുലാരിശിനെ ഞങ്ങളിൽ നിന്നും നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ല അപൂലാക്കണേയല്ല കഞ്ചുലാരിശിൻ്റെ പറക്കത്തുകൊണ്ട് ഞങ്ങളുടെ ജീവിതത്തിൽ വന്നുപോയിട്ടുള്ള ചെറുതും വലുതും രഹസ്യവും പരസ്യവുമായ മുഴുവൻ തെറ്റുകുറ്റങ്ങളും പുറത്തു മാപ്പാക്കി തരണേയല്ലാഹുവേ ഞങ്ങളുടെ എല്ലാവരുടെയും എല്ലാ രോഗങ്ങളും നീ തരണേ തരണേയല്ല ഈ മഹത്തായ ദിക്കറിൻ്റെ പറക്കത്തുകൊണ്ട് ശമനം നൽകണേ അല്ല ഞങ്ങളുടെ എല്ലാവരുടെയും മനസ്സിൻ്റെ ഉള്ളിൽ ഒരുപാട് മുറാദുകളുണ്ട് കെഞ്ചുലാരസിൻ്റെ പറക്കത്തുകൊണ്ട് ഞങ്ങൾ ഈ പുണ്യ രാവിലെ ചൊല്ലതിൻ്റെ പറക്കത്തുകൊണ്ട് അള്ളാഹുവേ എല്ലാ ഹലാലായ നല്ല മുറാദുകളും ഹാസുലാക്കി തരണേ അല്ല കടങ്ങൾ ഉള്ളവരുണ്ട് അല്ലാ കടങ്ങളൊക്കെ വീട്ടാനുള്ള മാർഗം നീ കാണിച്ചു കൊടുക്കണേ എല്ലാവരുടെയും എല്ലാ ഹലാലായ ഈ കൊണ്ട് നീ ഹാസുലാക്കി തരണേ ഞങ്ങളുടെയും പറക്കത്തുകൊണ്ട് اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم اجعلنا من الفائزين في الدين والدنيا والاخره ولا تجعلنا من الخاسرين في الدين والدنيا والاخره اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اكتب لنا براءة من النار، وأمانا من العذاب، وخلاصا من الحساب، وجوازا على الصراط، ونصيبا من الجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين